حبايب قلبي حدخلكم جوا برج ايفل، فرجيكم شو موجود جواته. تخيلوا كل هي الزحمة كرمال بس هي التذكرة. طبعا هلا وصلنا الطابق الاول. شوفوا هون في coffee كثير حلوة، شوفوا شوفوا المنظر. هون طبعا في مطعم برجر وغيره، في كمان متجر لبيع الاشياء التذكارية. طبعا حبايب قلبي وصلنا المنطقة الوسط ببرج ايفل. هون عندنا الدرج المتحرك، وفي عندنا هون المتجر اللي بيبيع اشياء تذكارية. هون كمان يا جماعة في حتى حمامات، في كمان محلات هون. وهون كمان عندنا شوفوا في محل شوكليت، وفي هون مطعم، وفي coffee. وهلا وصلنا اعلى قمة ببرج ايفل. شوفوا الاطلاله.